بهزر. يلا يلا قطمه يلا قطمه، انت جعانه يا محمود، يا محمود جعانه يا محمود. هو ايه اللي انت عامله ده النهارده؟ اديني سندوتش. اكلك اهو. اكلك اهو ايه؟ اديني واحد يا محمود. ايه اللي انت عامله ده؟ فين اكلي ده؟ ايه اللي انت حاططهولي على الاطباق ده وجايب اكل لنفسك؟ مش انا اديتك الفلوس بتاعت مصروف البيت جبتي بيها الحاجات دي؟ كلي بقى يلا، كلي طعمها جميل دي، كلي. استغفر الله العظيم يا رب. يا محمود ده دول ليك، ده دول ليك يا حبيبي اصلا مش ليا. مش ليكي جعانه قوي. بص بقى عايز اقول لك الجهاز لا ده ما تبوظش الجهاز يا محمود، ما بهزرش. يلا قطمه يلا قطمه، انت جعانه يلا يا رب يا محمود. يلا خدي إيه اللي قطمه أنت كده بتعمله ده؟ بتكسب من الجهاز يبقى حلو. يلا. طب على فكره دول ليك. ليه ازاي؟ يعني انا مثلا دلوقتي مش انا لما ابقى جميله ومهتمه بنفسي وبشرتي صافيه وحلوه ده ليك ولا بتزوق لمين انا؟ ها؟ ما بشرتي تبقى صافيه ما فيهاش حبوب بتزوق لمين؟ مش ليك. اقنعتيني. ايه كمان؟ طب مثلا انا كده بوفر لك، تعرف كده مثلا الجهاز اللي انت عايز تطفحه لي بالكاتشب ده، بص معاه كام وش يا محمود. انا بجيبه من عندها اول مره اشتريه، شفت له فيديو حلو قوي بيشيل كل جميع انواع الشعر والوبره اللي في البشره وفي الجسم بسهوله. انا كده بوفر لك ولا مش بوفر لك؟ مش انت لسه جاي من عند الحلاق حالق شعرك ودقنك ودافع فلوس؟ انا كمان حق اروح الكوافير واشيل الشعر اللي في وشي وادفع فلوس. انا كده بوفر لك، مش هروح الكوافير كل يوم والتاني ومش هعمل حاجه زي الستات، فانا هعمل بيه. وانا اللي فاكرك مهدره. مهدره؟ لا اقنعتيني. انت بتتريق. طب هات يا محمود سندوتش. كلي اهو. اشربي اشربي يا محمود طب بص هفهمك حاجه. انا مثلا الغسول بتاع مليكه ده انا بشرتي اتعودت عليه، وهو الوحيد اللي بينظف بشرتي وبشرتي جايه عليه عشان بجد جميل، وفي فرشه سيليكون من قدام بغسل وشي بيه كويس. يرضيك بعد ما اتعودت عليه اللي عندي خلص اغسل وشي بصابونه بشرتي تبوظ؟ يرضيني. وانت هتبص بره. انا نفسي ابص بره. نفسك ايه؟ نفسي تجيبي الحاجات دي من بره. يعني انا ما قلتلكيش هاتي من بره، انا اديتك فلوس تجيبي اكل، ما اعرفش بقى. بص انا عشان اعرفك ان انا بعمل فيك خير. انا مش اوقات وشي بيبقى تصبغات ونشفان وحاجات كتير ورايح في داهيه. عشان ايه؟ عشان ده خلص والله العظيم. اخوه عندي جوه الكيس فاضي يا محمود، وانا بحب الماسك بتاعها دوت لونه اخضر كده. انت شفتني وانا حاطاه قبل كده. هو ده؟ عايزه اقول لك والله العظيم بينور وشي. والله العظيم الماسك بتاعها ده من اكتر الحاجات اللي بتنور وشي. شفت بقى؟ انا بعمل لمصلحتك عشان تصحى من النوم كده تلاقي مراتك وشها منور. وانا اللي فاكر انك بتهدري فلوس. لا بص مثلا بقى لي فتره مركبه ضوافر نفسي اخلعها، بس مكسوفه من شكل ضوافري، باظت من تركيب الضوافر، فجبت من عندها سيرم للضوافر عشان ضوافري يبقى شكلها حلو وشيك، وانت ما تشوفش واحده تانية ضوافرها حلوه فتقول طب واشمعنى ريهام مركبه ضوافر؟ انا ازاي كنت ظالمك؟ شفت بقى؟ بس مثلا عارف الكريم بتاع مليكه اللي هو الكوكونات ده بحته خد. طب والله لا تجرب اهو، والله لا تجرب. بطل بس اكل كده. حط جوه على السندوتش كده. لا ثواني يا محمود، بص والله العظيم والله العظيم بيفتح تفتيح. انا عايزه اقنعك. ادهنه بس كده هتلاقي ايدك اتفتحت في ثانيه واترطبت وبقت جميله. انا الكريم ده ما اقدرش استغنى عنه. العلبه الثانيه عندي جوه والله فضيت. النبي لو عملت ايه؟ نهار اسود ونايم. انا لا افتكرت حاجه. انا جايباها الاوردر ده، انا جايباها اصلا عشان بتفرحك. ايه رايك بقى؟ إيه؟ والله العظيم مش انت بتحب لما بحط مسك الطهاره وبتقول لي حلوه الريحه دي وعايزه احط منها وبقول لك لا دي حريمي؟ لا بقت تخنقني. ايه؟ بقت تخنقني يا محمود. جبت مسك الطهاره اللي انت بتحب ريحته من عندها. بخليني مخنوق. وجبت تنت كمان عشان ابقى محمره وشي وبقي وخدودي عشان ما احطش ميك اب كتير، عشان انت ما بتحبش الميك اب ده. كل الاوردر لمصلحتك، انت حاططولي في الاطباق عشان اكله وقاعد تاكل قدامي وانا جعانه. قطمه بطاطس تبلعي ببق تنت الدنيا وما فيها. يلا بالهنا والشفا. يا محمود انت بقيت وحش قوي يا محمود. ما تاكلي بقى، ما الاكل كتير قدامك اهو. كلي بقى، في ايه؟ كلي بقى والله العظيم لا خد.